المساومة على الأسعار أصبحت أصعب في سوق المواد الغذائية بنواكشوط في ظل ارتفاع يومي للأسعار. عبد الله تاجر في هذا السوق منذ عدة سنوات، يعتقد أن التجار الكبار هم من يقفوا وراء رفع الأسعار، مستغلين إصدار عملة جديدة وما أحدثه من ارتباك لدى الموريتانيين. عجينات المكروني كنا نشتروها ب 2900 و 3000، اليوم صفحت ب 3800. ترى كان اسمع اللي هي نفسها عجينه من هين قال السفينه، كانت كوكت عجينه ثانيه قال لها السيم عشاين السيم، كانت ب 3700 و 3400، اليوم صفحت ب 3800. وزارة التجارة التي كانت تراقب الوضع كذب أعدت تقريرا قدمته أمام مجلس الوزراء نفت فيه أي ارتفاع في أسعار المواد الغذائية الأساسية، فيما وصفت الوزيرة الحديث عن ارتفاع الأسعار بالشائعة. نلاحظ أن الأسعار وأسعار التجزئة بشكل خاص لم ترتفع، وبقيت دون المستوى المسجل لها في بلدان شبه المنطقة، وقد ساعد الإمداد المستمر لحوانية أمل على تثبيت هذا الاتجاه، وهو ما يؤكده المؤشر المنسق لأسعار الاستهلاك في نواكشوط. كثير من الموريتانيين ربط ارتفاع الأسعار بالإصلاحات النقدية التي أعلنت عنها موريتانيا مطلع العام الجاري. الأسعار اللي قال إنها طلعت ما نعسيها لبديلة الفضة، بها اللي الفضة لا كانت عندنا فضة، وذيك الفضة قيمتها ما انتقصت. ما في رب وإصرار، رجع آخر النهار يوم خروجي الفضة ما طلعت لي 50 وقية، كان يشري يومية وتطلع عليه 100 وقية في يومية. هذا ما خالق رب وإصرار ما يعرف. البنك المركزي الموريتاني الذي أشرف على الإصلاحات النقدية أكد في أكثر من مناسبة أنه لا علاقة لهذه الإصلاحات بالأسعار، وأنها لن تسفر عن خفض قيمة العملة. تطمينات يبدو أن بعض الموريتانيين لم يقتنع بها.